عاملين ايه؟ وحشني كتير جدا، يا رب تكونوا بألف صحة وخير وسعادة. تعالوا بينا نشوف يا ترى طاقة الشخص اللي في بالك دلوقتي ايه اللي محيرك معاه. يا ترى الشخص ده قادر يتعايش في البعد ولا الشخص ده مش قادر يعيش من غيرك؟ يا ترى فعلا لو عنده علاقة ثلاثية هو مبسوط في العلاقة دي ومش همه الرجوع لحياتك مرة تانية، ولا بيفكر فيك مع الطرف التالت؟ تعالوا بينا نشوف الطاقة دي. قبل اي حاجة ما ننساش اللايك للفيديو والاشتراك في القناة بتاعتي، وتكتبوا تحت لو بنستقبل البشارة 3 عشان نحقق الطاقة دي في اسرع وقت. ولو حابين حجز القراءات الخاصة تواصلوا معايا عن طريق رسائل البرايفت. تعالوا بينا نشوف ايه طاقة الشخص ده. يعني واضح في طاقة الشخص ده الغالب على طاقته الشوق والحيرة والتردد، زي ما يكون الشخص ده يعني جرح كرامتك، وصلك شعور بعدم الرغبة ناحيتك انه يكمل العلاقة. حاسة ان الشخص ده اختفائه من حياتك وصلك واكد لك ان هو لقى بديلك، او اوريدي ده ممكن يكون شخص متجوز وانت عارف ان عنده علاقة ثلاثية غيرك، فانت حاسس انه شخص كان مزيف في مشاعره، كان بيتلاعب عليك، ولكن هو في الاساس رغبته مع الطرف الثالث. ده كان شعورك في الوقت الحالي، مع اني بشوف ان الشخص ده شايفكم ان كنتوا فرصة الحظ، او بمعنى اخر ان هو مفتقد السعادة، مفتقد الحب، ومفتقد المشاعر في الوقت الحالي من غيرك. الشخص ده بيفكر فيك وبيفكر قوي ان هو نفسه يرجع العلاقة معاك، وحاسس انه ظلمك، حاسس ان هو عايز منك مسامحة، عايز منك فرصة. الشخص ده بيفكر فيك قوي وبيراقبك، وحاسس ان هو عايز يعمل توازن. ده الاغلب ممكن يكون في علاقة ثلاثية في جواز، لان الشخص ده محتاج لعطائك وتفكيرك ومشاعرك، ومحتاج لوجودك في حياته. الشخص ده انا شايفاه عايز يطلع من علاقة ثلاثية ويرجع لك، وشايفاه انه بيراقبك في الوقت الحالي ومعجب جدا بتغييرك لنفسك، لتفكيرك، لشخصيتك. الشخص ده هيموت ويكلمك، الشخص ده بيحبك قوي. ولكن ممكن نقول ان الشخص ممكن يكون كرامته كبرياءه منعينه من التواصل الفترة اللي فاتت دي، بس خلاص الشخص ده مش قادر على خطوة الانتظار اللي هو فيها دي. قرار الانتظار بالنسبة له بقى قرار مرفوض، ومن الفترة دي هو بيقرر معاك في بداية وتواصل ومسج هيجيلك منه بالاعتذار والتواصل مرة تانية.